نتمناو هو جا mobilisé، donc المشكل من الناحية المادية ما ان شاء الله ما يكونش. اللاعبين يركزوا على اللعب وعلى النقاط، لان رانا خسرنا يعني كثير النقاط في ملعبنا. احنا نتمناو ان شاء الله دوك نديروا ليد في ليد، soit لاعبين، soit مسيرين، soit جمهور اللي يعني منطقة كبيره، يعني شبيبة القبائل تمثل منطقة كبيره، وهذه المنطقة كلها تحب هذا الفريق، ومن يعني ما نتخيلوش نشوفوا هذا الفريق يعني في القسم الثاني، لانها ما تدخلش بالنا، لان احنا ولفنا من نهار زدنا وجيت لنا. لما كنت لاعب جيت لقيت الفريق يلعب غير على الادوار الاولى وعلى كؤوس افريقيا. يعني هو كان يمثل، كان يعيطوا له، يعني كانوا يعيطوا شبيبة الجزائر لما كانت يعني الفريق الوطني كان يمر يعني وقت صعيب، كانت شبيبة القبائل هي اللي تمثلوا في المحافل الدوليه. نظن اليوم شبيبة القبائل يعني محتاجه لكل واحد من les anciens joueurs ومن الانصار اللي باش يكون وراها، ونتمنى ان شاء الله ما نزيدوش نضيعوا اي نقطة هنا à domicile ونجيبوا النقاط ان شاء الله من برا ان شاء الله.